الخط هذا يلا. الخط هذا لا اصفر ورا كل الدنيا اخر شيء هذول كله زاد. يلا يا جماعه يا جماعه يا حجي يا سيد يا حاج يا حجي طيب واحنا واقفين من اول ان احنا منتظرين الله لا يضيع لكم اجر. الله لا راح في الجهه هذيك ما في باقي فاضي. شوفه الحق وين؟ في الجهه هذيك باقي فاضي ما انتم ولا الناس. طيب بارك الله فيك. لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة. كلهم رجال. يا حج ارجع يا حج لا تصلي هنا.